خليك انت كده اخويا ضايع على الابيض على الهبل ده. ماشي يا ابو عمر، ما اخد بفيدك. قول يلا. بعد اذن حضرتك خد بفيدك. ما انا هاخده معاك. انا هاخده الارض. اي خدمه حاطين لك في البوك عادي. ماما جبت لك هديه. يا مجاني الغراب يا ماما. في يا ماما كنت بتخاف من حد يسرق البيت بالليل، دي هتحميني يا دي ما تقلقيش. يا عربية اسود كمان ده جايب لي كلبة الساعة. في يا ماما انا جايبها بقى معايا في الأوضة، دي كلبة. كلبة؟ عليك انت عملت الجزء في الأمبابية إيه كلبة وأنت كلبة. الله يحفظك، الله يحفظك. بقى ولا الشفشب يا ابني. حاضر حاضر يا ماما، يا بنت سيب الشفشب. علقت سيب الشفشب. الشفشب يا كلبة. يا بنت زيد. لا دي قاعدة خالص يا ماما. مش فين الشفشب يا بنت. ودراعي من معايا ايه بقى؟ كوتي كوتي يا خلاص. هاكلك تاني؟ الله الله، انت بتدلعي الكلب اكتر مني يا ماما. مش دي كنت خايفه منها؟ ولا ما تبقاش ليها واحده في البيت. ايه بقى؟ انت بتعلي اسمك عليا كلب البحر؟ سلمتي. يلا بينا معانا طلع. خد يا انت مخوفيني. ايه ده؟ يلا ايه ده؟ الو عامله ايه؟ ايه يا حبيب قلبي وحشني، عامل ايه؟ انا طلع استمتع وطلع دوخ. ايه ده؟ لا بس كويس، اخيرا بقى بعد العذاب اللي احنا فيه ده كله الواحد يطلع يروق على نفسه شويه. انا مش فاهم، انا ال 38% ده بيهب بيه جوه. خد يا زفت تعالى. ايه زلوني انا جاي يا بابا. نعم يا بابا. شربني يا كلب البحر. نعم، عامل ايه حضرتك؟ شربني. حاضر. 5 minutes later. اتفضل حضرتك. لا انت فاهمني غلط، انا عايزك تجيب لي مانجايه كده، ما عايز مانجايه طبيعيه من اللي جوه وتعملها لي عصير ابو شفاط. انا عايز اشرب عصير مانجا طبيعي يعني. اخلص. حاضر يا بابا من عينيا. 5 minutes later. اتفضل حضرتك يا بابا، احلى عصير مانجا طبيعي. حلو ده. تمام حضرتك، تقوم رايح حاجه بقى عشان اروح استمتع شويه. لا تعالى انت بقى كلب البحر، عليك تخش جوه هتلاقي اكل، عايزك تعمل لنا سندوتشات بقى ايه، سوسيس وكفته. بص اعمل كل اللي تلاقيه جوه. نعم زي ما قلت لك يا حاج، احسن طريقه هتعرف تتعامل فيها بيها مع ابنك وهيسمع كلام في ثانيه. حلوه الطريقه دي يا حاج. تمام والله حلوه يا حاج. تؤمر باي حاجه؟ حبيب صح. استنى الكلاب جوه. كلاب يا حاج؟ بص على المبيه دي، انت تقول لي 50 سنه فوق خلاف ام لك. خلاص يا حاج مشيتهم لك حاج. خلاص حاج حاج حاج، اللي طلعك فوق يا حاج. اللي طلعني فوق القطط اللي كانت بتجري من شويه، كل اللي طلعني يعني. طب انزل يا حاج انزل. وربنا ما انا نازل، انا قاعد لغايه الصبح. انزل بقى السن. لا. انا طب ما هو في الاخر برضه حد يسمع معاك. حاج الواد. يا نهار اسود، عندي كده هقوله من خلايا ابو زعيم. يا شيخ وسع الواد يا حجيمه. مستنيني والنبي اقتله معاك. ايه يعني ما كانوش 38 دول؟ مش احسن من 2% اللي جبتهم في الحلم؟ ما كانش نتيجة ثانوية ده يا جدعان، في ايه؟ شوف جبتك برضه يا كلب البحر. انا يالا انا تجري مني ده، انا بص هتحاسب دلوقتي. يا نهار اسود، ايه اللي انت جاي فيه ده يا بابا؟ وجبته منين اصلا؟ وبعدين حضرتك نتيجة ثانوية، الموضوع مش مستاهل كل ده. والنبي يعني بعد المصاريف اللي صرفناها عليك دي كلها تيجي دلوقتي تقول لي ما كانش نتيجة؟ انا عايزك تثبت زي ما انت. ثانية واحدة. طب بص انا رايح فين؟ دي وسعت من حضرتك جدا مش للدرجات. ايه ده الحقوني؟ نعم ثواني يا حبيبتي، خالد ابن ام خالد خالتك عارفها؟ والا عارفها دي، تعرفيني على خالتي؟ عارفها ما بضيعهاش اصلا. كمان عايزه ايه؟ يودي يخرب بيتك، هات رقم بروسه بسرعه عشان اديه لخالد ده وهو هيجيبه لك دلوقتي. ده ليه ده؟ هجيب لك نتيجه. ويجيبها لي ليه؟ هو مش عايز حد يجيبها، مش مديها لحد اصلا يا ام. ايه ده؟ يا كلب البقر. ايه يا حبيبتي؟ مش عايز يديه لحد، مش فاهم انا في ايه دماغه دي عامله كده ليه؟ خلاص. ايه؟ طب بقول لك ايه؟ خالد ابن خالتك برضه عايز الميرش اللي بتاعك اللي انت لابسه ده. هو ايه خالد ده؟ عايز اي حاجه وخلاص، مش مديله حاجه. جيبولي بس امه معاي. امي ولما تتعبيني يا امي، عايز يمشي يخش يشتريه. هدي ساب اللينك بتاع الصفحه بتاعته في اول تعليق تحت او اول تعليق في الديسكربشن بتاعته. النبي ماشي يا كلب البحر. ايه يا حبيبتي؟ انا جاي لك ان شاء الله بجيب لك بقى واحد يقعد يدرس زي ما انت عايزه ان شاء الله. ده على وشك على حسب النتيجه والله، بس لو طلعت وحشه والله ما جايب لك حاجه. Thank you.
فين بقى في الحر اللي هيصيح الواحد ده؟ انت يا زفت تعالى اظبط المروحه دي قرب عليا شويه. اكيد يا بابا اكيد حضرتك لازم تسيح يعني ما صدقنا الكهرباء كانت شغاله التكييف. تكييف؟ احمال يا حبيبي احمال الدوله قالت لك خفف احمال شويه. هنقعد نخفف احمالنا. اديك شايف حضرتك هي اللي اتكسرت لوحدها والله. ما اكيد ما اكيد يا غبي بتشيل المروحه وهي شغاله. طلع النبي عاجبك كده حضرتك الوضع اللي انا فيه ده مخليني استنى اخرس يا كلب البحر بدل ما اخليك مروحه السقف. هتحميني شويه هتحميني شويه.